Hello my dear students in our new episode of biology program for the third secondary grade. اهلا بكم ابنائنا وبناتنا طلاب وطلبات الثانويه العامه في حلقه جديده لماده البيولوجي. احنا الحقيقه النهارده هنبدا بحاجه اسمها جيناتيك انجينيرنج. جيناتيك انجينيرنج الحقيقه يعني درس شيق جدا، مهم وجديد، ولسه في حاجات كتيره جدا لسه احنا ما قلناهاش. هنبص مع بعضنا كده على النقط اللي احنا هندرسها في الدي ان ايه هايبريدايزيشن. احنا عندنا حاجه اسمها نيوكليك اسيد هايبريدايزيشن. نيوكليك اسيد هايبريدايزيشن ده بيقول لي بس اني اقدر اعمل هايبريدايزيشن للنيوكليك اسيدز، وهنقول ازاي والديتيلز بتاعته. عندنا نمبر 2 حاجه اسمها بكتيريا ريستريكشن انزيمز. نمبر 3 كلونينج دي ان اي سيكونس. وبعدين اخر حاجه في الجينيتيك انجينيرنج هنتكلم عن ريكومبوننت دي ان اي. هنبدا بس نشوف يعني ايه دي ان ايه هايبريدايزيشن. الحقيقه يعني الجزء ده جزء مهم وفيه اسئله كتيره ولازم نخلي بالنا منه، بس علشان هو طويل هناخد فاصل صغير ونرجع تاني نشوف حضراتكم. اهلا بحضراتكم مره تانية. الحقيقه احنا هنبدا دلوقتي هنتكلم في الجينيتيك انجينيرنج، وقلنا اول حاجه دي ان ايه هايبريدايزيشن. قلنا في ميزه مهمه قوي للدي ان ايه، ان انا لما اجي اعمل increase the temperature of the DNA to 100 Celsius that leads to breaking down the hydrogen bonds between the nitrogenous bases of the two strains, so that leads to separate the two strains of DNA. But after cooling, the two strains of DNA will recombine together to form the double helix of the DNA. يبقى ال DNA ده two strains connected together by hydrogen bonds that connect the nitrogenous bases. لو احنا فاكرين قلنا adenine paired with thymine by double hydrogen bonds, cytosine paired with guanine by triple hydrogen bonds. طيب الهيدروجين بونز دي محتاجه temperature 100 سيليزيوس عشان يحصل لها بروكن. لما يحصل لها بروكن يبقى في حصل سيباريشن للدي ان اي سترينز. طب انا لو جبت دي ان اي فروم تو ديفرنت سورسز، خليت واحد مثلا نورمال دي ان اي اور اوريجينال، والتاني خليته راديو اكتيف دي ان اي. لو انا عملت increase the temperature to 100 Celsius, that will separate all the strains of DNA by the breaking down of the hydrogen bonds between the nitrogenous bases. But after cooling, we will observe the presence of some hybrid DNA. Hybrid DNA means the DNA consists of two strains. One of them is the original and the other from another source, or two different sources strains that form the double strand of DNA. طب نبص كده مع بعضنا هنلاقي ايه النيوكليك اسيد هايبريدايزيشن. قلنا if the DNA is heated to 100 Celsius, the hydrogen bonds between the nitrogenous bases will be broken and the two strands of the double helix separate. When the temperature is lowered, means decreased, the DNA tend to be double helix once again to form the double helix. احنا هنستفاد بالحكايه دي بايه؟ طبعا لما يبقى في عندي هايبريد دي ان ايه عايز اعمل سيباريشن للتو سترينز اوف ذا هايبريد دي ان ايه. So the degree of annealing between any two strands can be measured by the required temperature to separate them again. So if the degree of annealing is high, the amount of heat required to separate them will be high. يعني باختصار لو انا عندي الستريند اللي عندي دون ATCG، طب يبقى المفروض اللي قصاده قصاد ال A يبقى T، قصاد ال T يبقى A، قصاد ال C يبقى G، قصاد ال G يبقى C. لو عملت سيباريشن هيحصل ريكومباين تاني، يبقى في هيدروجين بوندز كتيره بين التو سترينز محتاجه تمبريتشر 100. طب لو في واحده مش بيرنج، يعني C قصادها C والباقي عامل بيرنج A معاها T و C معاها G، في الحاله دي يعني يبقى الهيدروجين بونز اللي موجوده هنا اقل، يبقى التمبريتشر ذات نيدد تو سيباريت ذا ستريند ويل ديكريس. احنا هنشتغل على التمبريتشر ديت لما اجي اشوف الايفولوشنال ريليشن امونج ذا ليفنج اورجانيزمز، وهشوف الفانكشن الثانيه او الامبورتنس الثانيه اوف دي ان اي هايبريدايزيشن اللي هي determines the presence of certain gene in the genome of a living organism. بص كده هنا بيقول لي the production of DNA hybrid ازاي؟ يقول لك how can you get hybrid DNA or DNA mixed double helix. طبعا بعمل mixing nucleic acids from two different sources
and heating them 200 degrees Celsius. When the mixture is allowed to cool, some of the original helix will reform and many new hybrid double helix will form. Each hybrid made up of one strand from each source. يبقى ده اسمه hybrid DNA يعني consists of two strands, each strand from a different source. So احنا قدامنا دلوقتي بيقول لي the production of hybrid DNA او mixed double helix. انا عندي DNA two strands اهو عامل مثلا لونه بلو AB طيب او A كابيتال B كابيتال، وعندي كمان جين تاني من ال DNA لونه ريد. لما اعمل increase the temperature 200 سيليزيوس هيحصل breaking down the hydrogen bonds between the nitrogen spaces that separates the strands of DNA. But after cooling we may get the presence or observe the presence of hybrid DNA consists of two strands from two different sources. هقدر استفاد بالحكايه دي اللي هي بقول عليها uses of DNA hybridization. Number one, detect the presence of particular gene and its amount or copies in the cell. That takes place by using the radioactive single strand that complementary to one strand of the gene. Mixing the radioactive strand with the unknown sample. The concentration of the gene in the sample is indicated by the rate of the formation of radioactive double helix, which consists of one radioactive strand and one strand of the gene in unknown sample. باختصار لو أنا عايز أشوف حد عنده إيدز ولا لأ، حد عنده عايز أشوف الجينات الذكاء اللي عند فلان ده قد إيه، يبقى أنا باختصار أقدر أجيب الجينوم بتاع الحد ده واجيب الجين اللي انا عايز ادور عليه بس بعمله راديو اكتيف، لاني طالما ده نون جين انا عايز ادور عليه اشوفه موجود في السامبل دي ولا لا، اخلي الجين ده راديو اكتيف. لو هخلي الجين بتاع الفيروس او بكتيريا او اي حاجه احنا محتاجينها هخليه راديو اكتيف جين، وبعدين اجيب الجينوم بتاعي انا مثلا واحط مع الراديو اكتيف جين ده. لما اجي اعمل increase the temperature 200 سيليزيوس after that cooling the mixture which is composite of the genome and the radioactive gene, the presence of hybrid DNA consists of two strands. One of them is original or normal and the other is radioactive that indicate the presence of gene. And the number of hybrid DNA or the copies of hybrid DNA indicates the concentration of the gene. يعني انا لما الاقي الدي ان ايه ده الراديو اكتيف ده لقى النص التاني بتاعه عندي او في الجينوم اللي انا بدور عليه، بعرف ان ده الجين موجود. يبقى انا عرفت ان الجين موجود لانه لقى النص بتاعه التاني. بقى في عندي هايبريد دي ان ايه، انا جبت سنجل سترين كان المفروض الاقي سنجل سترين، لكن معنى ان انا الاقي دبل يعني انا عملت حاجه اسمها دي ان ايه هايبريدايزيشن، ده يقول لي ان الجين موجود. طب موجود قد ايه هايبريد؟ يبقى the concentration of the copies of hybrid DNA indicates the concentration of the gene in the genome of the living organism. يبقى انا كده بدور على جين اشوفه موجود ولا لا. دي اول uses of the DNA hybridization اللي بنقول عليها detect the presence of particular sequence of nucleotide or gene in DNA genome. الفانكشن الثانيه او اليوزز الثانيه determine the evolutionary relation between different species. If the evolutionary relation between the two species is closer, the degree of hybridization between them will be greater because the sequence of their DNA is more similar. يبقى باختصار انا عايز اشوف هو الاقرب لينا مثلا الاورنجتان مثلا ولا البابون مونكي. انا بجيب الدي ان ايه بتاع الليفنج اورجانيزم ده والدي ان ايه بتاعي انا او بتاع الليفنج اورجانيزم اللي انا عايز اشوف اعمل كومبيرنج بينه، وبعدين اخلي الميكستشر دوت اعمل له انكريز temperature 200 سيلسيوس. After cooling we will observe the presence of hybrid DNA. Hybrid DNA indicates the presence of many genes that similar in man and in the orangutan. But the temperature that needed to separate the hybrid DNA that indicate the evolutionary relation. يعني أنا بقى عندي 2 3 4 هايبريد دي ان ايه بيني وبين كائنات تانية. طب أنا هعمل انكريز التمبريتشر. طيب هيحصل سيباريشن عند 80 سيليزيوس لجزء منه بيني وبين البابون مونكي.
طب لو بيني وبين الشمبانزي مثلا هيبقى مثلا عند 90 سيليزيوس مثلا. طب بيني وبين ابني مثلا او اخويا لا، ده هنا يحصل سيبريشن عند 100 سيليزيوس. يبقى هنا the temperature that needed to separate the hybrid DNA that indicate the evolutionary relation among the living organisms. يبقى ال DNA hybridization بعرف منه حاجتين. بعرف اعمل حاجه اسمها detect the presence of particular sequence of nucleotide or certain gene in the genome, and also to determine the evolutionary relation among the living organisms. هناخد مجموعه اسئله كده نشوف الاخبار ايه في الدي ان ايه، لان الدي ان ايه شابتر ما ينفعش نجري فيه كتير الحقيقه. هنا بيقول لي choose the correct answer. The opposite diagram represents the unit structure of DNA, but it is not represent the unit structure of RNA. هو عامل لي بي، وبي ده واضح ان ده بنتو شوجر، الاي دي نيتروجين سبيس، السي دي دايما فوسفات جروب. طيب هو بيقول لي ان الدياجرام ده represent unit structure of DNA، بس امتى ما تنفعش تبقى RNA؟ شوف لي التشويس اللي عندنا. بيقول لي نمبر ايه the structure C represent a phosphate group. الستراكشر سي ما ينفع فوسفات جروب في كل الحالات، وبالتالي هيبقى دي ان اي او ار ان اي، يبقى دي مش انسر. The structure B represent ribose sugar. بي يبقى ribose sugar، يبقى ار ان اي عادي. طيب نمبر سي the structure of A represent adenine. اهو الادينين موجود في الدي ان اي وفي الار ان اي، لكن في اخر تشويس عندنا بيقول structure A represent thymine. هنا بقى ما ينفعش يبقى ار ان اي، لان الار ان اي بيبقى عنده يوراسيل انستيد اوف ثايمين، فما ينفعش الاي دي تبقى ثايمين ابدا، لكن تنفع تبقى يوراسيل، يبقى اوكي. يبقى الاجابه بتاع السؤال ده جايب لي نيوكليتايد او رايبو نيوكليتايد، وبيقول لي ان دي تنفع تبقى دي ان ايه، وما تنفعش امتى تبقى ار ان ايه. ما ينفعش تبقى ار ان ايه لو هو عنده ثايمين. السؤال اللي بعده بيقول لي the correct sequence of nucleotides that exist on the DNA strand of the glycine amino acid is as shown in the opposite figure is. طبعا اللي قدامي ده tRNA، وادي الجلايسين امينو اسيدز ده attached to the CCA at the 3 prime end اللي بنقول عليه attachment site of amino acid، والانتي كودون بتاع tRNA ده CCA. وبعدين بيسالني بيقول لي السيكونس اوف نيوكليوتايد ذات اكزيست اون دي ان اي. طب يبقى انت محتاج تجيب دي على الار ان اي، الام ار ان اي، عشان تجيب الكودون، وبعدين تجيبه على الدي ان اي. طبعا علشان اجيب دي على الام ار ان اي، السي هتبقى جي، والسي هتبقى جي، والاي هتبقى يو. طب يبقى جي جي يو. طب عايز اجيبها على الدي ان اي، هتبقى على الدي ان اي سي سي اي زي ما هي كده. وبالتالي هو بيقول لحضرتك انا جايب لك الجلايسين، وبقول لك ان ده الانتي كودون بتاعه، هات لي الكودون بتاعه اللي على الدي ان اي. واخد بالي هو بيسالني هو عايز الدي ان اي نيوكليوتايد ولا عايز الكودون ذا بريزنت اون ذا ماسنجر ار ان اي. دي حاجه مهمه. السؤال اللي بعد كده بيقول لي the number of nitrogen spaces that entered in the structure of the messenger RNA that form a protein containing 150 amino acids is dots. بيديني برضو النمبر اوف امينو اسيدز، وعايز النمبر اوف نيوكليوتايدز او النمبر اوف نيتروجين سبيسز او زي ما هو عايز. وبالتالي طالما على الماسنجر ار ان اي، يبقى كل 3 نيوكليوتايد اور 3 successive nucleotide on the messenger RNA represent 1 amino acid. يبقى كل 3 نيوكليوتايد هنا ب 3 امينو اسيد، يبقى هخلي النمبر ده تايمز 3 علشان تطلع الانسر 450 nitrogen spaces or nucleotides on the messenger RNA that can translate it to form 150 amino acids. السؤال اللي بعد كده بيقول لي in a single strand of DNA the ratio of adenine equal 13.5 but the ratio of thymine equal 26.5. then the ratio of guanine in the double strand is dots. هو هنا بيقول لي في سنجل ستريند مدينا ادينين ومدينا ثايمين، اقدر انا ودول في سنجل ستريند. طيب ما هو الادينين ده ايكوال كمان الثايمين اللي على الستريند التاني،
والثايمين ده ايكوال الادينين اللي على الستريند التاني. يعني باختصار لو انا جمعت دول يديني الادينين بس او الثايمين بس في الدبل ستريند. طيب لما اجمع دول يبقى انا محتاج عايز يجيب الجوانين او السيتوسين. لو جمعت دول هيطلعوا 40 ماينس 50 هيطلع على طول 10. السؤال ده محتاج ان احنا نكتبه ومحتاج ان احنا نركز فيه كويس قوي، لان هو العادي ان انا عندي ادينين جوانين سيتوسين ثايمين، بس دول لازم يبقوا على الدبل ستريند. طب لما يبقى تو ستريندز يديني الادينين اعرف اجيب له الثايمين لان الاي ايكوال تي. طب لو اداني الادينين وعايز السيتوسين او الجوانين يبقى 50 ماينس الرقم اللي اداهوني. طب هو دلوقتي ما ادانيش على الدبل ستريند، اداني الاي على سنجل ستريند والتي على نفس السنجل ستريند. يبقى معنى كده ان هو اداني الاي في الدبل ستريند او اداني التي في الدبل ستريند. يبقى انا لما اجمع دول على السنجل ستريند يبقى دول مثلا سي الادينين اون ذا سنجل ستريند وهو ايكوال للثايمين طبعا. الرقم اللي احنا جمعناه طلع 40، يبقى برضو 50 ماينس 40 يبقى ايكوال 10. يبقى ده الفكره بتاعت ازاي اعرف اجيب النمبر اوف نيوكليوتايدز. لكن العادي هو بيديني ادينين في الدبل ستريند يبقى ايكوال الثايمين، اداني الجوانين يبقى ده ايكوال السيتوسين، اداني واحده منهم اداني ادينين وعايز السيتوسين او الجوانين يبقى 50 ماينس الرقم اللي اداهوني. ودي مساله سهله ما فيهاش حاجه. شوف السؤال اللي بعده. بيقول one turn of DNA containing 10 thymine nucleotides then the number of guanine equal dots. اخد بالي ان ال one turn دي قلنا قبل كده انها 10 pairs of nucleotides. 10 pairs يعني 10 من البيرز دول ثايمين، يبقى ال 10 الباقيين كام؟ ال 10 الباقيين ايه؟ يبقى ال 10 الباقيين دول ادينين. طب يبقى ال one turn دي 10 ثايمين و10 ادينين. هو بيسالني هو الجوانين ايكوال كام في ال one turn دي؟ لا كده الون تيرن دي ما فيهاش جوانين يبقى هنا ايكوال 0. السؤال اللي بعده او عندنا في الستريند اللي قدامي ادي ده كل ثايمين ادي 10 ثايمين والتين اللي قصادها كلهم ادينين. يبقى ما فيش في الون تيرن اللي انت شايفها قدامك ديا ما فيهاش ابدا اي جوانين. السؤال اللي بعده بيقول لي the ligament that connect the femur with the fibula is dots. والسؤال ده الحقيقه من شابتر 1 وده بيعتمد على الرسمه اللي بتبين لي شكل الفيمر. ادي شكل الفيمر اهي، وادي الشانك اللي هي التيبيا والفيبيولا، وبيسالني الليجامنت اللي بيعمل كونكشن بين الفيمر مع الفيبيولا. الفيبيولا الصغيره دي يبقى على طول ده بنقول عليه lateral collateral ligament ودي الرايت انسر. لازم ابقى اعرف ارسم الرسمه دي واعرف اعمل ليبلز لكل واحده من دول. نشوف السؤال التاني، نرجع تاني للدي ان ايه. هنا بيقول choose the correct answer. The genetic material contains dots. The genetic material containing sulfur, phosphorus, protein, ribose sugar. طبعا الفاجيناتيك ماتيريال دي كانت دي ان ايه. هيرش اند تشيس عمل experiment to prove that the DNA of the vag and the bacteria is the DNA. يبقى معنى كده ان هو containing phosphorus، وبكده هيرش اند تشيس قدر يعمل proof that the DNA is a genetic material not protein by label the virus DNA with the radioactive phosphorus and the virus protein with the radioactive sulfur and allow the virus to infect the bacterium cell. The observation all the DNA or the radioactive phosphorus get inside the cell but less than 3% of the radioactive sulfur get inside the cell. ده كان evidence to prove that the DNA is a genetic material. السؤال اللي بعده بيقول لي برضه choose the correct answer. The process of translation indicates the sense of dots. لازم ابقى عارف يعني ايه translation، ولازم ابقى عارف يعني ايه transcription، وابقى عارف يعني ايه reverse transcription. باختصار لما اقول translation يعني translate the codons that located on the mRNA into a certain amino acids and joining the amino acids together to form polypeptide chain. يبقى translation يبقى الماسنجر كودون او الكودون on the mRNA تتحول لامينو اسيدز اعمل بيها polypeptide chain. لكن لما يقول لي transcription يبقى الكودون of certain portion of single strand on DNA transcribed by the RNA polymerase to form a single strand of RNA. ده اللي احنا بنقول عليه mRNA.
يبقى انا كده عملت حاجه اسمها ترانسكريبشن. جبت التو سترينز اوف دي ان ايه، عملت سيبريت ذا تو سترينز اوف دي ان ايه ان ا سيرتن بورشن اوف سنجل ستريند اوف دي ان ايه، وعملت ترانسكريبشن، فده عمل لي سيرتن اور سنجل ستريند اوف ار ان ايه. كل ما الاقي ايه يبقى يو، كل ما الاقي تي تبقى ايه، الاقي سي تبقى جي، الاقي جي تبقى سي. افضل ماشي كده لغايه ما يخلص البورشن ده اللي بنقول عليه بروموتور. هنا انا قدرت اعمل ام ار ان ايه، دي بسميها ترانسكريبشن. اعكس بقى، لو انا عندي ار ان ايه او ماسنجر ار ان ايه عايز اعمل منه دي ان ايه، اعمل الكورسبوندنج نيوكليوتايد تو فورم سنجل ستريند اوف دي ان ايه، يبقى انا عايز اعمل ريفرس ترانسكريبشن، فده باي يوزنج ريفرس ترانسكريبتيز انزيم. طب ارجع السؤال اللي بيسالني على الترانسكريبشن بقى، اجاوبه ازاي؟ بيقول لي the process of translation includes the synthesis of mRNA from DNA. لا، mRNA from DNA دي مش translation، دي transcription. طب بولي بيبتايد فروم ذا ماسنجر ار ان اي، ادي الماسنجر ار ان اي، بعمل بيه نيوكليوتايد امينو اسيدز واعمل لها جويننج عشان اعمل البولي بيبتايد قدامنا اهي. طب نشوف التشويس الثانيه، دي ان اي فروم ام ار ان اي، لا ده ريفرس ترانسكريبشن. طب بولي بيبتايد فروم دي ان ايه، مفيش بولي بيبتايد فروم دي ان ايه، يبقى على طول الرايت انسر اللي قدامنا بولي بيبتايد فروم ام ار ان ايه. السؤال اللي بعده بيقول لي choose the correct answer. The simplest kind of amino acid is dots. طبعا قدامنا العادي ان الامينو اسيد في كربون اتوم ليها الفور ارمز بتاعتها، وبعدين في امين جروب NH2 وكربوكسيل جروب COOH وفي هيدروجين اتوم، لكن هنا بتبقى موجوده ار او الكايل جروب. لما بتبقى مش موجوده وموجود مكانها اتش، يبقى ده اسمه simplest kind of amino acid. تفتكروا مين في دول؟ الانين، فالين، جلايسين، لايسين. على طول جلايسين is the simplest kind of amino acid. ولو قال لي give reason اقول له because the glycine has no alkyl group but containing H atom or hydrogen atom instead of R group. السؤال اللي بعده بيقول لي a kind of amino acids which attach to the tRNA molecule is determined by dots. الامينو اسيد اللي carried on the tRNA determined by مين؟ DNA codon, anticodon of tRNA, messenger RNA codons, site of attachment on tRNA. بيسأل حضرتك الامينو اسيد اللي متشال هنا ده حسب ايه؟ حسب الكودون على الدي ان ايه، ولا الانتي كودون ده اللي موجود على التي ار ان ايه، ولا الكودونز اللي على الام ار ان ايه، ولا السايت اوف اتاتشمنت اون ذا تي ار ان ايه؟ طبعا الرايت انسر ذا انتي كودون اوف تي ار ان ايه. السؤال اللي بعده from the structure of protein is dots. structure يعني ده بيبني حاجه مش بيعمل regulation، يعني ده مش regulatory protein. لما يقول لي بيبسين ده انزيم ده regulatory، تريبسين ده انزيم برضو ده ريجولاتوري. لما يقول لي سايروكسين ده هرمون، والهرمون والانزيمز اللي فوقه دول كلهم ريجولاتوري. لكن لما يقول لي كيراتين، لا الكيراتين ده بيعمل نيلز وهير وهوفز هورنز اوف انيمالز، يبقى على طول ده اقول عليه structural بروتين. السؤال اللي بعده بيقول لي the ratio between the quantity of DNA in nucleus cells and kidney cells is dots. اليوتريوس ده 2N والكدني دي 2N والاثنين في السيم سبيشيز، يعني equal the same amount of DNA، يبقى على طول the ratio is 1 to 1. يبقى الكونسنتريشن بتاع او الريشيو اوف DNA في كل السوماتيك سيل in the same species equal each other. لو جبت اي سيل عندي هدور في النيوكليوس بتاعتها هلاقي الامونت اوف DNA equal in all somatic cell of the same species but the protein is variable. البروتين اللي الاقي في المصل بروتين اكتر من السكين الاقي، وهكذا. يبقى البروتين مختلف لانه مش جينيتك ماتيريال. السؤال اللي بعد كده بيقول لي replication of DNA demands the separation between dots. replication يعني انا محتاج DNA هيليكيز، DNA polymerase and DNA ligase. طيب انا هبدا اشتغل بالدي ان ايه هيليكيز، هيعمل separation between phosphate group and deoxyribose، ولا cytosine and guanine، uracil and thymine، adenine and uracil. طبعا بالكومن سنس كده بيقول لي دي ان ايه وفي يوراسيل، استبعدنا الاثنين دول خلاص.
ما ينفعش اعمل سيباريشن اكثر الكوفالنت بوند اللي بين الفوسفات جروب والديوكسيرايبوز، لكن الهيدروجين بوند التريبل هيدروجين بوند بين سيتوزين اند جوانين دول اللي بيحصل بيهم سيباريشن باي ذا دي ان اي هيليكيز during replication or duplication of DNA. ادي السي وادي الجي. الجي دي purine nitrogenous base consists of 2 rings. cytosine single ring pyrimidine nitrogenous base. C and G are paired by triple hydrogen bonds. السؤال اللي بعده بيقول لي the 3 end of tRNA molecule consists of 3 prime end in the tRNA AUG CCA UGA UAA. طبعا ال 3 prime end دي ثابته دي site of attachment of amino acids، لازم تبقى CCA على طول، لان كل الامينو اسيدز عندها امين جروب وكلها بتعمل اتاتش مع السي سي اي. ده طبعا التي ار ان اي، وده طبعا الاتاتشمنت سايت اوف امينو اسيد ات ذا سي سي اي ات ذا 3 برايم اند، وده اللي بيعمل كونكشن ويز ذا امينو اسيد. لكن طبعا ده انتي كودون بتاع الامينو اسيد اللي موجود على التي ار ان اي دلوقتي. السؤال اللي بعده والانشوجر فوسفات باك بون of the DNA molecules the nitrogenous base attached to the carbon atom number dots of the pentose sugar. بيسأل حضرتك الشوجر فوسفات باك بون في الدي ان اي موليكيول النيتروجينوس بيز مكانها فين؟ عند الكربون اتوم نمبر 1 كربون اتوم نمبر 2 كربون اتوم نمبر 5 نمبر 3 على طول كربون اتوم نمبر 1. ادي الكربون اتوم نمبر 1 في الديوكسيرايبوز شوجر للدي ان اي، ودي اللي اتاتش وذ ذا نيتروجينوس بيز at the carbon atom number 1 by covalent bond. But the carbon atom number 5 is connected with the phosphate group by covalent bond برضه. اوكي. السؤال اللي بعده. السؤال اللي بعده بيقول لي give scientific term for each of the following. String of particles or rings formed in chromosome from the DNA molecule wound around the clusters of histone. يبقى دي clusters of histones، يعني DNA wound around the cluster of histone. لو قال لي DNA يبقى wound around the cluster of histone يبقى الراجل ده بيتكلم عن نيوكليوسوم. لكن لما يقول لي string of rings or of clusters of histone يبقى انا بتكلم عن ريبون اوف نيوكليوسوم. يبقى ديت الرايت انسر. معانا تليفون مين تاني؟ من القاهرة قصي من القاهرة. اهلا وسهلا. اهلا بحضرتك. ممكن اسال سؤال؟ اتفضل. هو what happened؟ اتفضل. person is injected with معلش استاذنك اول كلمة تاني. a person is injected the vasopressin hormone. injected with the vasopressin hormone. vasopressin hormone. طيب ده انت عايز what happened يعني؟ ايه. طيب في اسئلة تانية؟ لا بشكرك كتير. اشكرك، شكرا لحضرتك، ميرسي لك. هو طبعا الفازوبريسين هرمون اللي احنا بنقول عليه انتي ديوريتيك هرمون. الانتي ديوريتيك هرمون لو انت فاكر ده secreted from the hypothalamus or the neurohypophysis of the pituitary gland. انتي ديوريتيك هرمون ده كان بيعمل حاجتين، بيعمل increase the blood pressure and decrease the amount of urine means decrease the rate of the micturition. يبقى هنا واحد اديته انتي ديوريتيك هرمون او فازوبريشن يبقى لازم البلاد بريشر بتاعه يعلى، وبالتالي الري ابزوربشن اوف ووتر هيزيد فهيقل الاماونت اوف يورين، فديا الرايت انسر. يبقى باختصار يا قصي الاجابه بتاعت حضرتك ان هنا هيحصل حاجتين، هيحصل انكريز بلاد بريشر اند ديكريز اماونت اوف يورين. اوكي؟ شكرا لحضرتك. طيب هنرجع تاني للاسئله بتاعتنا مره تانيه. الحقيقه الجزء بتاع الهرمونز كل هرمون انا بشوف بس هو يعني الفانكشن بتاعته ايه، لو زاد يجرى ايه، لو قل يجرى ايه، بس انا ابقى فاهم الفانكشن بتاعته. وطبعا بديهي ان انا اعرف ان كل هرمون السكريشن بتاعه بيحصل منين. شوف سؤال اللي بعد كده عندنا. السؤال اللي عندنا بيقول لنا give scientific term، وبيقول لي a group of nitrogenous bases has a single ring.
A group of nitrogenous bases has a single ring. لما اجيب مجموعه من النيتروجينous bases ليها رينج بس، الناس بتسمي دي البيريميدين. البيريميدين دي خليك فاكر ان هي كانت T and C، والتي دي كانت paired with A by double hydrogen bonds، والC paired with guanine by triple hydrogen bonds. يبقى النيتروجينous bases اللي single ring تبقى بيريميدين، اللي double ring او two rings تبقى purine. السؤال اللي بعده بيقول لي mRNA molecule which has several to over 100 ribosomes attached to it. الرسمه اللي قدامنا دي بيقول لك ان ده mRNA شايل عدد كبير جدا من الرايبوسومز. احنا قلنا ان كتير بنقول عليها بولي، يعني ده في رايبوسومز كتير على mRNA، عشان كده اقدر اقول عليه بولي رايبوسوم او اسميه بولي سوم. بولي سوم يعني mRNA carry over 100 ribosomes during the protein sense. طب يبقى الرايت انسر اللي عندنا بولي سوم اور بولي رايبوسوم. شوف السؤال اللي بعده. السؤال اللي بعده بيقول لي an enzyme follow helicase enzyme directly during DNA duplication. السؤال بيقول لي an enzyme follow the helicase enzyme during DNA duplication. مين الانزيم اللي بيمشي ورا الهيليكيز؟ الهيليكيز بيمشي بيعمل break down the hydrogen bonds between the two strands of DNA to separate them to allow each of them to act as a template to form the other one. يبقى مين الانزيم اللي بيمشي ورا الهيليكيز؟ على طول DNA polymerase enzyme. يبقى DNA polymerase enzyme follow directly the DNA helicase enzyme during the replication of DNA. السؤال اللي بعده بيقول لي a phenomenon in which the number of chromosomes are duplicated during the gamete formation of meiosis or during the mitosis. لما اجي اعمل دوبليكيشن للكروموسوم نمبر، يعني بدل ما هي 2n تبقى 4n زي ما الرسمه دي بتقول، او لو هو 4n يبقى 8n وهكذا. لما اعمل دوبليكيشن ده الناس بتسميها بوليبلويدي. طبعا احنا كنا فاكرين ان البوليبلويدي ده احنا بنعمله as the induced mutation، والانديوزد ميوتيشن دي بتبقى by using radioactive substance or chemical substance as a treatment of the growing tip of the plant by colchicine, nitrous acid or mustard gas. The treated cells will die, but underneath the dead cells is the presence of some polyploid cells. polyploid ده مهم قوي عندنا، لان بدل ما انا عندي السيل او السوماتيك سيلز دي 2n بتديني فروت بحجم صغير او ليس سويت فروت او كده، انا بخلي كل كاركتر indicated or represented by more than one gene، فده اللي بيخلي الفروتس بنلاقيها كبيره بحجم مش طبيعي. هو ده الناس اللي بنقول عليه بوليبلويدي. السؤال اللي بعد كده بيقول the conversion of mRNA codon into particular sequence of amino acids. لما اخلي الكودون اللي على mRNA زي ما بيحصل قدامي كده، اعمل احول الكودون on the mRNA into particular sequence of amino acid، الناس تسمي ده translation process، وممكن نقول عليها protein sense. يبقى البروسيس دي الناس تسميها translation process. السؤال اللي بعد كده بيقول لي an enzyme form mRNA from DNA strand. شايف كده ال DNA two strands دول حصل separation of a certain portion of single strand of DNA، وجاء الانزيم اللي قدام حضرتك ده ابتدى يعمل particular nucleotide or pairing nucleotide to form one strand of RNA. الانزيم ده الناس بتقول عليه RNA polymerase enzyme. والRNA polymerase enzyme ده بيشتغل على single strand of certain portion or certain portion of single strand of DNA to form single strand of mRNA. عمل شريط واحد من ال mRNA. السؤال اللي بعد كده بيقول لي برضه give scientific term a mutation of originated by man to produce desired change in the organism's traits. دي mutation احنا اللي بنعملها، يعني دي مش by the natural or the environmental factors، لكن دي باي مان. اللي باي مان الناس تقول عليها induced mutation، لكن احنا فاكرين mutation takes place due to the environmental factors كنا بنسميها ايه؟ كنا بنسميها spontaneous mutation. يبقى spontaneous mutation takes place due to the action of the environmental factor without the interfering of the human being.
but the mutation takes place by the human being by using mutic agent that's called the induced mutation. زي ما لسه من شويه كنا بنتكلم في المسترد جاز colchicine and nitrous acid that may leads to the formation of polyploidy. اقدر اعتبر البوليبلويد دي desirable mutation، واقدر اقول عليها induced mutation، واقدر اقول عليها somatic mutation، وهكذا. يبقى احنا بنقسمها حسب هي ايه mutation. السؤال اللي بعد كده برضو بيقول لي compare between helicase enzyme and polymerase enzyme. الهيليكيز انزيم ده ايه والبوليمريز انزيم ده ايه؟ طبعا الهيليكيز انزيم an enzyme separates the two strands of DNA by breaking the hydrogen bonds between the nitrogenous bases during the duplication of DNA. لكن البوليمريز enzyme follow the helicase enzyme, add the nucleotides one by one in the direction of 5' to 3' end the new strand during the duplication of DNA. طبعا الدايركشن بتاع الهيليكيز from 3' to 5' of one strand and from 5' to 3' of the other one. لكن DNA polymerase طبعا work at the direction from 5' to 3' end، يعني add nucleotides to the 3' end. كنا فاكرين ان لما يجي يحصل دوبليكيشن للDNA لازم احتاج 3 انزيمز. محتاج هيليكيز انزيم يمشي بين التو سترينز، يعمل بريك داون ذا هيدروجين بونز between the nitrogenous bases of the two strains to separate the two strains to allow each of them to act as a template to form the other one. طب يبقى الهيليكيز عمل لي separation للتو سترينز by breaking down the hydrogen bonds. الدايركشن بتاعه هيبقى ايه؟ انا عندي التو سترينز of DNA one of them runs as the opposite direction of the other one. يبقى معنى كده ان الهيليكيز هيمشي as a direction from 3' to 5' of one strand and from 5' to 3' of the other one. طب بيمشي بقى ورا على طول الدي ان اي هيليكيز، بيمشي الدي ان اي بوليمريز. دي ان اي بوليمريز ده act as a direction from 5' to 3' of the new strand، ومش بتكلم على التمبلت لانه على التمبلت هيبقى العكس من 3 ل 5'. يبقى كل نيوكليوتايد هيضيفها الدي ان اي بوليمريز هتبقى at the 3 end and add nucleotide to the other one in the form of short pieces that can be joined together by the DNA ligase enzyme which act as the opposite direction of helicase and the DNA polymerase. يبقى الهيليكيز ماشي، البوليمريز وراه، الهيليكيز بيقص البوندز يفصل الشريطين، الدي ان اي بوليمريز بيعمل ستريند في الدايركشن من 5' ل 3' واد نيوكليوتايد تو ذا 3 ends. البيسز اللي اتضافت للنيو اند دي يجي الدي ان هيليكيز في الاتجاه من 5 ل 3 بس العكس، الدي ان هيليكيز اند دي ان اي بوليمريز تو جوين ذا بيسز تو فورم ذا اذر ستراند اوف ذا دي ان اي. مهم قوي ان انا اخد بالي كل انزيم الدايركشن بتاعه ازاي وبيمشي وبيعمل ايه، يعني الفانكشن بتاعته ازاي. هنا في comparison between the codon and the anticodon. طبعا الكودون 3 successive nucleotide on the messenger RNA represent a certain amino acid or stop codon during the protein sense. يعني الكودون ده ممكن يعمل امينو اسيد او يبقى ستوب كودون موجود على الام ار ان اي. But the anticodon 3 successive nucleotide on tRNA are paired with the codon on the mRNA and represent a certain amino acid during protein sense. لما يجي يحصل بروتين سنس بنلاقي الماسنجر ار ان اي من عند ال 5' اند، بنلاقي الاي وجي ده الفيرست كودون اون ذا ام ار ان اي. لازم الاقي بعد ما تبدا السمول رايبوسوم سابيونت تعمل بايند وذ ذا ام ار ان اي يجي الانتي كودون اوف ذا فيرست تي ار ان اي which carry the first amino acid methionine paired with the first codon on the mRNA and that start the بروتين سنس. طبعا هتبدا تيجي بعد كده اللارج رايبوسومال سابيونت اللي عندها البي سايت مينز بيبتايدل، اي سايت مينز امينو اسايل، واخد بالي ان اول تي ار ان اي اللي كاري ميثاينين امينو اسيد از لوكيتد ات ذا بي سايت اوف ذا رايبوسوم. طيب لما نيجي نشوف هنا في كومباريزون بين الام ار ان اي ار ان اي اند تي ار ان اي. هو الثري تايبس اوف ار ان اي اللي قدام حضراتكم: ماسنجر ار ان اي، رايبوسومال ار ان اي، ترانسفير ار ان اي. هنتكلم عن الامبورتنت سايت وكل واحد من الار ان اي دون جه منين. طبعا الام ار ان اي is transcribed from the selected portion of one strand of on DNA template.
ال rRNA transcribed from 600 copies of genes on the DNA to produce 4 kinds of rRNA. لكن tRNA transcribed from the genes arranged in clusters of from 7 to 8 genes on DNA. طبعا ال important site of the mRNA binding site of ribosome, first codon AUG which represent methionine amino acid, stop codon on the mRNA, and the polyadenine tail about 200 adenine nitrogenous bases or adenosine tail. But the important site of rRNA or the ribosome consists of small ribosomal subunit and large ribosomal subunit which containing polypeptidal site or P site and A site اللي بنقول عليه amino ethyl site. The tRNA important site binding site with the amino acids at the 3' end which end with the CCA nucleotides and the anticodon on the tRNA. الحقيقة البروتين سينس ما بتبقاش فيه بروتين سينس من غير ما يبقى عندي ال 3 types of RNA. Messenger RNA that carries a message from the DNA inside the nucleus to the ribosome in cytoplasm for the translation process. الريبوسوم ده الترانسليتور اللي بيقدر يعمل لي translation of particular sequence of nucleotides which are called codons on the mRNA into the corresponding amino acids and joining the amino acids together to form a polypeptide chain. But the tRNA carry the amino acids to the ribosomes and the mRNA during protein sense. يبقى هي الحقيقة يعني مشاركة جيدة جدا من كل ال RNA. واحد جايب الرسالة من ال DNA اللي موجود في النيوكليوس رايح للسيتوبلازم عشان يلاقي الريبوسوم اللي هيترجمها له، والريبوسوم بيترجمها الامينو اسيدز. يبقى في حد يجيب له الامينو اسيدز علشان الريبوسوم يعمل joining amino acids together by peptide bond by the reaction which is called the peptide transfer reaction by the enzymes that called the peptide transferase enzyme. ده بيخلي لي الكودون اللي على الام ار ان اي بعمل بيها corresponding amino acids، نعمل joining amino acid together كاني بغزل الامينو اسيد عشان اعمل بيها بوليبيبتايد تشين، وبعد كده البوليبيبتايد تشينز بتعمل joining together by hydrogen bonds علشان تعمل البروتين. البروتين ده بيبقى انزيم، يبقى هرمون، يبقى يعمل كاركتر، يبقى حاجات كتير. السؤال اللي قدامنا دلوقتي بيقول لي study the opposite diagram which explain a part of protein sense then answer the following question. خلي بالنا الرسم اللي قدامنا ده فيه mRNA messenger RNA ادي 5 برايم اند وادي 3 برايم اند، في AUG ستارت كودون موجود قدامنا اهو، وبعدين في UAG نمبر 5 الاخير ده ستوب كودون، في نمبر 3 دي سمول رايبوسومال سب يونت، نمبر 4 ده لارج رايبوسومال سب يونت، وطبعا ده tRNA اللي هو ليه انتكودون اللي بيشاور على اليو اي سي. الحقيقه لازم اقرا الدياجرام اللي بيديهوني وبعدين يعني اشوف هو الاسئله عايز ايه. هنا بيقول نمبر 1 indicate the name of the structures numbered 1 and 2. طبعا نمبر 1 دي امينو اسيدز. امينو اسيدز ده ميثاينين امينو اسيد particularly. ليه ده ميثاينين امينو اسيد؟ علشان الكودون الاول كان AUG، والاي جي ده كان لازم يبقى ميثاينين امينو اسيد، يبقى ده الفيرست 1 او النمبر 1 ده الفيرست امينو اسيد ميثاينين. نمبر 2 ده انتي كودون on tRNA which represent the codon on the which paired with the codon on the mRNA during protein sense. طبعا هنا ادي ده A، هنا في يو، هنا يو ده A، هنا سي ده جي. يبقى التي ار ان اي ده التي ار ان اي اوف ميثاينين امينو اسيد، لكن هو طبعا بيسالني على الانتي كودون، ده انتي كودون اون تي ار ان اي which carry the methionine amino acid. طيب السؤال نمبر 2 بيقول لي explain the importance of the structure number 4. نمبر 4 ده كده بقى ريبوسوم، يعني اللارج ريبوسومال سب يونت دي بقت part of the ribosome. طبعا عندها 2 سايتس A سايت و B سايت. طبعا البي هو اللي هنا اللي كان فيه الفيرست تي ار ان اي which carry the first amino acid methionine، والسكند تي ار ان اي ده اللي موجود عند الاي سايت.
وطبعا عند اللارج رايبوسومال سب يونت اللي بقت رايبوسوم دلوقتي بيحصل رياكشن اسمه بيبتايدال ترانسفير رياكشن باي بيبتايدال ترانسفيريز انزيم تو فورم بيبتايد بوند بتوين ذا امينو اسيدز. السؤال اللي بعد كده بيقول لي indicate the role played by codon 5 on the mRNA. الكودون 5 ده يو اي جي. نفتكر ان اليو اي جي واليو جي اي واليو اي اي دول الثلاثه ستوب كودونز. ستوب كودونز were the presence of special protein called the releasing factor causing termination of the protein cells. يبقى مهم قوي ان كل حاجه مديها لنا في الدياجرام دي، ويقدر يحط اسئله كتيره جدا كمان على الدياجرام اللي بالشكل ده. لازم نبقى فاهمينه بشكل جيد. طبعا ده اول واحد ده ميثاينين، الثاني ده بيقول عليه انتي كودون، ده بقى اسمه رايبوسوم، ونمبر 5 ده ستوب كودون، وطبعا 3 هتبقى اسمه الرايبوسومال سابيون. في دياجرام تاني بيقول لي the following figure represent one of the process within the cell. في بروسيس كده بتحصل في السيل، بيقول لي ان ادي اعمل لي شريطين اهم من 5 برايم تو 3 برايم، والتاني من 3 برايم ل 5 برايم، وحصل سيباريشن بالتو ستريندز، وفي انزيم ماشي بالشكل ده بيعمل الاذر ستريند من 5 برايم ل 3 برايم، وبعدين برضو بيمشي بيعمل اد نيوكليوتايد على الستريند الثاني، لكن في انزيم هنا بيعمل جويننج ذا بيسز اللي عامل سيركل دي. فبيسأل حضرتك هنا what is the name of the process? The process is the DNA replication or duplication of DNA. Write what's indicated by letter A. طبعا الليتر A ده اللي بنقول عليه DNA polymerase enzyme. What's the function of B? ده ال B ده DNA ligase which joins the pieces of nucleotides together to form the other strand of DNA. يبقى كان البروسيس دي اسمها DNA replication or DNA duplication. الليتر A ده DNA polymerase enzyme. الكويشن سي بيقول لي عايز الفانكشن بتاع B، وطبعا B ده DNA ligase enzyme اللي بيعمل joining short pieces of DNA together. السؤال اللي بعد كده بيقول لي what would happen in each of the following cases. Disappearance of DNA ligase enzyme from somatic cell of an adult. لو ما فيش DNA ligases، DNA ligases يعني بنعمل repairing للدي ان ايه. لو مش موجودة that will causes dangerous area or damage parts of the DNA which leads to dangerous change in the cell protein. يعني ايه؟ يعني ال DNA ligases enzymes دي بتعمل لي repairing the defects in DNA. يعني discover the defect part of DNA and remove the defect part and replace it with another new nucleotides. طيب لو انا مش عندي DNA ligases enzyme، هيبقى هنا مش هيحصل repairing للدي ان ايه. طب ما فيش repairing للدي ان ايه، يبقى مش هيبقى فيه messenger، مش هيبقى فيه بروتين سنس. مش هيبقى فيه بروتين سنس يعني ما فيش بروتين موجود في السيلز. كل الفيتال بروسيس اللي بتحصل جوه السيل محتاجه انزيمز، والانزيمز ميد اوف بروتين، علشان كده ذات will destroy the cell and causing dangerous change in the protein sense inside the cell. ما ينفعش سيل تقدر تعيش من غير الكاتاليستس بتاعه الفيتال اكتيفيتيز كلها، وكل الكاتاليستس او كل الانزيمز ديت ميد اوف بروتين. السؤال اللي بعد كده برضو بيقول لي what happened in each of the following، وبعدين بيقول لي treatment of the growing tip of the plant with the mustard gas. colchicine, mustard gas, nitrous acid، الثلاثه دول بنفس الانسر. يعني ايه؟ يعني لو انا عملت treatment the growing tip with the colchicine, nitrous acid or mustard gas, the treated cells will die. But underneath the treated cells may the presence of polyploid cells. احنا كده بنعمل induced mutation، بنعمل polyploidy، بنعمل desirable mutation، وبالتالي الانسر هتبقى such treatment causes atrophy and the death of the growing tips cells. New tissue are regenerated underneath the dead cells containing some polyploid cells. يبقى هيبقى في polyploid cells دي بنعتبرها induced mutation وبنعتبرها desirable mutation. طبعا ممكن تبقى mustard gas، ممكن تبقى nitrous acid or colchicine، ممكن تبقى radiation radioactive substance، وهكذا.
السؤال اللي بعد كده بتقول لي what would happen in each of the following cases the active material that responsible for the bacterial transformation is treated with the deoxyribonuclease enzyme. لو الاكتيف ماتيريال، لو احنا فاكرين الاكتيف ماتيريال responsible for the bacterial transformation isolated by average. When the isolated material which is composite of DNA and some impurities of protein treated by the deoxyribonuclease enzyme, the bacterial transformation stop, because the deoxyribonuclease enzyme causes complete hydrolysis of DNA but not affect protein or RNA. يبقى الاكتيف ماتيريال اوف اس بكتيريا that responsible for the bacterial transformation. ونفتكر bacterial transformation means transforming the non-virulent bacteria R into virulent bacteria S by using the genetic material of S bacteria. If the genetic material of the S bacteria treated by the deoxyribonuclease enzyme which causes complete hydrolysis of DNA but not affect protein or RNA, that leads to stop the bacterial transformation. That's called the crucial experiment. The crucial experiment is the experiment that prove that the DNA, not protein, is the genetic material. يبقى لما تبقى الاكتيف ماتيريال responsible for the bacterial transformation treated by the deoxyribonuclease enzyme, the enzyme causing complete hydrolysis of DNA but doesn't affect protein or RNA. So when the transforming material was treated with the enzyme, the transformation didn't occur, indicating that DNA is the genetic material. السؤال اللي بعد كده بيقول لي what happened in each of the following. وبعدين بيقول لي transplantation of ruby I gene from the strain or a certain strain of Drosophila fly into cells destined to become reproductive organs of the embryo of the brown eye strain. الحقيقة الوقت بتاعنا خلص. الجزء ده هنتكلم فيه بالتفصيل شوية لما نيجي يعني نتكلم شوية كمان في الجيناتيك انجينيرينج، فإن شاء الله نجاوب السؤال ده وأسئلة كتيرة إن شاء الله الحلقات اللي جاية إن شاء الله كل 3 الساعة 12. شكرا لحضراتكم وإلى اللقاء.